اهلا بكم اعزائي المشاهدين الكرام، وياكم المذيعه ام جودلي. اليوم في النشرة الجوية لقد ارتفعت درجه الحرارة في العراق الى 60 درجه مئوية، اما في كندا فتحت الصفر، يرمون الماء في الجو ليصبح ثلجا في اقل من ثانية واحدة. هاي صدق؟ ابني، سمعت هذا الخبر؟ اي ابوي، هاي صدق تحكي هاي المذيعة. هاي كنت تجي للعراق الساعة ب3 الظهرية، بس تلزم الدجاج اللي فوق وتشمرها، تنزل مشوية وياها 4 بيبسي. قلت لك على طار البيبسي، روح جيب لنا بطل مال بيبسي، خلنا نتمضمض بيه. سعدت عندنا الحماوة فول. انطيني 1000 وانا اجيب لك. تروح جيب على حسابك، عاد بعدين انا انطيك. فوقها قطني. شنو هاي؟ الشمس طالعة هي وجالها. ايش طلعك ولك؟ ها شموسة، بس اروح اجيب بطل بيبسي وارجع بسرعة، ما اتاخر. جولك ماكو بيبسي، لا احرقك حرق. ولد شموسة، شو تحرقين من عندي؟ هو انا ازرق. هنا اللاعب مصطفى يخرج الساعة ب3 الظهر ويتحدى شموسة ويعدي ويعدي ويهرب. الله يساعدك. حبيبي. بس بطل بيبسي. يمك البلد. اشكرك يا طيب. طيب 500 وراح اخذه باللف وربع. حلال علي. يمه. اسحب يا الله، اسحب يا الله، اسحب يا ربي، اسحب يا الله، اسحب يا الله، اسحب يا ربي، اسحب يا الله. شنو هاي؟ شو ما حد موجود؟ منو دق الباب لعد؟ شوف هذا ذب البيبسي وشرد. ولك بابا، انا جوا جوا احترقت، باوع لي. أمير عادل شاب عراقي عنده قناة على اليوتيوب ينزل بيها فيديوهات منوعة، تحشيش، شروحات وتصاميم ومعلومات. أتمنى منكم تشتركون بقناته ونوصله 12,000 مشترك بأقرب وقت. رابط القناة مالته راح تلقوها بالوصف، لا تنسون تشتركون بقناته.